كما عودناكم، اليوم كنجيب لكم دائما الهمزات. اليوم جبنا لكم appartement كانت 37 مليون، الى استفدتي من 7 مليون ديال الدعم اللي دايرة الدوله. l'appartement المساحة ديالها 75 mètres carrés، تباعوا منها ثلاثة ديال الشقق وبقاو ثلاثة اخرين من اصل ديال ستة ديال les appartements. خليكم معنا باش تشوفوا الصاله ديال l'appartement. كما كتشوفوا معنا، هذا هو الصالون، ما شاء الله كبير. نجي عندنا هنا meuble TV كما كتشاهدوا معنا هنايا، وهذه la cuisine ما شاء الله اللي جات غزاله، يعني متسعه. عندك الرخام الجالاكسي النوعية الممتازه، وعندك les trois pièces، فران ولا plat ولا hotte. كما كتشوفوا معنا les placards من ال qualité اللي زوينة وغزاله. يلا معنا باش نوريكم الحمام général واللي هو هذا كما كتشاهدوا معنا هنايا. وعندك هنايا suite parentale كيجي بالدوش ديالو، عندك l'installation ديال لافابو تمايا، عندك بلاكار هو هذا، وعندك place الناموسيه. l'appartement كتشوف الشارع ديال 60 متر، يعني الشارع راه كبير، double voie. كما كتشوفوا معنا هذا ال chambre الثانيه. كما قلنا لكم الاخوان، l'appartement المساحة ديالها 75 mètres carrés، الثمن 44 مليون. الى استفدتي من الدعم فكتبقى لك l'appartement غير 37 مليون. والمزيد من المعلومات تواصلوا معنا في 06 28 92 16 11. وكما قلنا لكم بقاو ثلاثة ديال les appartements، حاولوا انكم تواصلوا معنا اقرب وقت باش تستافدوا من هذا العرض هذا، وشكرا.